بنات، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله رب تكونون بخير والصحة والسلامة وين ما كنتوا. رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو راح اشارك وياكم تجربتي بمدرسة تينكو. راح اذكر لكم الايجابيات والسلبيات، طبعا بيها شيء سلبي واحد والبقية كله ايجابي. فقبل لا اذكر الايجابيات والسلبيات راح اقول لكم هاي المكناسة من شنو تتكون، شنو اجزائها، شنو يجي وياها. اول شي يجي وياها بنات هو سائل التنظيف، ريحته كلش طيبه. هذا سائل التنظيف من يخلص تقدرين تطلبيه اونلاين، او مثلا تستخدمين اي سائل تنظيف متوفر عندك، ماكو اي مشكله. ويجي وياها فرشه ثانيه احتياط، يعني بالباكت اكو 2 فرشات للتنظيف، واحده تستخدميها واحده ثانيه احتياط. هاي شكل المكنسة. يجي اول ما تفتحيها من الكرتونة تكون هي مركبة جاهزة، بس عليك انه تستخدميها. وهي هاي اليد مسؤولة عن تشغيل المكنسة. بنات هاي القاعدة مسؤولة عن شحن المكنسة، يعني من تخلصين تنظيف والمكنسة تحطين المكنسة على هاي القاعدة واللي تكون مركبة بالشاحنة مالتها، على مود تشحن المكنسة أو على مود تقدرين تنظفين المكنسة بكل سهولة. وبالجزء الخلفي للمكنسة اكو جك. هذا الجك مسؤول او مخصص لسائل التنظيف فقط، يعني تحطين مقدار قليل من سائل التنظيف مثل ما تشوفون بالفيديو، وياه مي فقط لا اكثر. ويجي وياها بنات 2 فلتر، واحد تستخدميه والثاني تضميه احتياط. من يتلف الاول تستخدمين الثاني، وهكذا تقدرين تطلبيها من اونلاين. هذا الفلتر بنات مسؤول عن تصفية او عزل الاوساخ عن المي، بحيث يسهلش عملية التنظيف. بنات راح اشغل لكم المكنسة واشوف لكم الصوت مالتها. طبعا صوتها مو كلش عالي، صوتها طبيعي عادي. وهسه بنات راح اشوف لكم شلون المكنسة تكنس وتمسح وتنشف الارضية بنفس الوقت. وهمين راح اشوف لكم لما ارضية الحمام تكون بيها مي شلون راح نستخدمها وتنشف لنا المي بكل سهولة. Charging has commenced. Auto detecting whether to start self-cleaning. Clean brush roller. Cleaning debris channel. هنا يتجمع الوسخ مو ويا المي، هنا بس يصفي لي المي جوا. هاي الوسخ يتجمع، هذا الوسخ يتجمع لي فوق ويبقى بس المي اللي جوا، بعد هذا الوسخ ادبه بالزبالة رأسه ينفتح وتقدرون تنظفون اللي بداخله بمي كل سهل. بنات خلص الفيديو، اتمنى يكون عجبكم واستفادتوا منه. وبالنسبه للناس اللي مستخدمين هاي المكنسه اتمنى تكتبون تجاربكم همين على مود الكل يستفاد. واذا اكو ملاحظه انا ما ذكرتها يا ريت تكتبوها بالتعليقات على مود الكل يستفاد همين. واذا اول مره تشوفوني بالقناه حطوا لايك واذا اول مره تشوفوني بالقناه وعجبكم محتوى قناتي حطوا لي لايك واشتراك وبس، ماكو شي بعد. هاي بس، واشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد. مع السلامة، باي باي.